يا جماعة الرسوب في الشهادة السودانية عنده تأثير نفسي كبير جدا على الطالب، ومهما أظهر من قوة أو تأثير في النهاية حيتأثر، والتأثير ممكن يكون في شكل إحباط نفسي وعدم رضا عن الذات وتفكير بالفشل، وإنه ضيع عام دراسي كامل بالإضافة للانتقادات من الأهل والمعلمين، وأكيد طبعا حيتعرض للسخرية من الأصحاب. عشان كده لازم نراعي للحالة النفسية للطالب ونقدم لهم الدعم النفسي اللازم، وعشان يتخطى المرحلة دي بدون أي مشاكل نفسية وانتكاسة في الحياة التعليمية. في نقاط مهمة جدا لازم كلنا نعرفها عشان نقدر نساعد الطلاب الراسبين في امتحانات الشهادة السودانية. واحد، عشان نخفف الضغط النفسي على الطلاب لازم كلنا نعترف انه نحن مشتركين في الرسوب، بالاخص الوالدين وليس الطالب فقط، لانه اي واحد فينا له دور كان خلال السنة الدراسية. في زول رسلوا، وفي زول ساقوا مشوار، وفي زول ضيع زمنه في حين انه كان يشجعه ويقول له امشي اقرا لانه انت ممتحن الشهادة السودانية، وفي زول احبطه وقال له يا اخي قرايه شنو، والقروا عملوا شنو اصلا، او ممكن يتعرض لضغوط من الاهل ولازم تنجح ويكون زي فلان. نقطه تحمل الرسوب مع الطالب مهمه جدا عشان نحافظ على السلامه النفسيه عند اولادنا، وتخفيف فكره عدم النجاح مع استمرار رغبه الطالب في الدراسه. 2، توقف عن اللوم والنقد الغير بناء والكلام السلبي. شفت فلان ولده نجح كيف وانت ليه ما نجحت؟ شفت فلان ولده شاطر كيف وانت اقعد فاشل كده، واصلا الفشل ده بيشبهك. كل الكلام ده يا جماعه سلبي وحيدمر ويحطم نفسيه اولادكم، وحيخليهم ما عندهم اي رغبه في القرايه، لانه انت بقيت تقارن بين ولدك واولاد الناس، في حين المفروض تدعمه وتقدم له المساعده اللازمه وتتقبله بكل سلبياته وايجابياته. وبعدين الرسوب ده ما نهايه العالم، يعني مرحله وحتعد، بس تعدي بدون ترسبات سلبيه وتحطيم، وده المهم. 3، اجلس مع ولدك وافهم مشاعره وحالته النفسيه، وبالراحه كده اتكلم معاه واساله عن اسباب الرسوب وعدم النجاح كانت شنو، وخليه يعبر عن مشاعره ويعرف انه هو ما نجح ليه والمشكله كانت شنو، وما تحاول تضغط عليه في اي اجابه، خليه ياخذ راحته في الاجابات ويفضفض لك. كده هو بيكون عرف انه ما نجح ليه والاسباب كانت شنو، ويستوعب فكره واهميه النجاح ويتعرف على مشاكله اكثر، وانت كده خليت ولدك يحاور نفسه ويتوصل الى اجابات مقنعه. واهم من الكلام ده كله انك كسبت ولدك، وده الهدف الاساسي والمهم في المرحله دي بالتحديد. 4، الايام الاولى من ظهور النتيجه دي ايام مهمه جدا، ودي ايام بتسمى بايام تلقي الخبر او معرفه النتيجه، وعندنا بتسمى بايام الصدمه النفسيه. عشان كده في الايام دي بالتحديد ما عايزين اي كلام سلبي مهما كان، او تضحك في النتيجه او تستهتر بالطالب. وعلى الوالدين تقبل النتيجه مهما كانت، وان يحمد الله على كل شيء، لانه عدم التقبل والرفض بينعكس على الحاله النفسيه للطالب والسلوكيه. ومهم جدا انه نركز على الدعم النفسي والعاطفي، لازم نحتوي اولادنا عشان بيكونوا يتعرضوا لألم نفسي كبير من النتيجه الصادمه، وهم شايفين انه الزملاء والناس اللي قروا معاهم ينتقلوا لمرحله جديده. 5، وضع خطه تعليميه جديده للمرحله القادمه مبنيه على حل للمشكلات والصعوبات اللي كانت في السنه الماضيه، وطبعا بمشاركه اولادنا مع وضع كل تفاصيل الخطه، مع انك تكون حريص كل الحرص على تشجيع والدعم النفسي ورفع المعنويات لمسيره تعليميه جديده خاليه من كل المشكلات، مع توفير بيئه مناسبه وعدم تكرار السنه الماضيه، لانه انت وولدك عرفتوا الصعوبات والمشكلات كانت شنو، وعشان كده ما تدخلوا سنه دراسيه جديده الا بعد حل كل الصعوبات وخلصوا منها تمام. نصيحتي للاهل ما تخسروا اولادكم عشان ممكن يعيد وينجح ثاني، وياما في ناس كثير انعاد 3 و4 و5 مرات ونجحت. حاول بقدر المستطاع تمتص الصدمه وما تتعامل معه بحد او عنف. كل الطرق الخاطئه حتكون مشكله كبيره جدا، لانه حتاثر معه في كل جوانب حياته. سلام.